السلام عليكم. والله يا معالي الوزير، هذا فكرني في المعلم تاعي كي كنت نقرا في الابتدائي، كان يقرينا قميص وجحا. والله غير شيء يحير في الجزائر هذه. قال لك كي تحفر تلقى كنز او تلقى اثار او تلقى البترول، يقول لك ملك للدوله. بصح كي تحفر وتلقى ميت، يقول لك تلك قتلته. قال لك الجزائر الوحيدة في العالم اللي تبيع البترول مع الغاز بسعر كيف كيف. احنا شفنا الدول المتقدمه، الغاز هذا يبيعوه في الشتاء زي وفي الصيف زي، الا احنا هكذا. القانون المالية تاع 2013 درتوا لنا plan d'urgence كي الميت. احنا c'est-à-dire واحد مريض ولا يكون ما blessé غير شويه، يدوه في l'ambulance. احنا ال plan d'urgence هذا يقعد 10 سنين تاع محطات توليد الكهرباء في بعض الولايات، في عين وسارة كما جهتنا احنا، خنشله، مستغانم. هذا ال plan d'urgence اللي درتوه هذا مع سي بوطرفه نور الدين، روح شوفهم لك فاتوا 10%. راني مخطي انايا 9 ملاير دولار. فهمنا، 9 ملاير دولار هذه وين راحت؟ هذه في قانون المالية تاع 2013 تقول لك في التسوية تاعها. في 2013 راسلت وزير العدل، القمح الفاسد اللي جابوه من فرنسا، وش يجاوبني؟ يقول لي راه في العداله. هو في العدالة هذه قعد 15 سنة ولا 4 سنين. وراك واحد شفناه دخلوه الحبس في القمح الفاسد هذا اللي جابوه من فرنسا؟ ما كان والو. بنيتوا المطارات، البيض، سعيده، كذا، بين قهوة وقهوة تسيب قهوه، بين مطار مطار تسيب مطار. هالشعب هذا يحوس على قطار، يرفد الدجاج، يرفد السميد، يرفد كذا، يروح يرفدها في الطيارات ولا كيفاه؟ انا حاجة اللي دوختني فيها، تقارير هذه جبتهم الناس اللي خافوا، اللي عندهم غيره على بلادهم. 700 مليار شطيح والرديح في 2015. كي تبداو تسرقوا كل يوم مليار، كل يوم مليار، نحسبوا بالخميس والجمعة والسبت، هاي 365 مليار. 700 مليار بنيتوا هذا الزينيت هذا تاع القاعة فيها 3000 مقعد، 3000، شحال بناوها؟ ب 2000 مليار. 2000 مليار هذه علاش درناها؟ يومين وجات لنا هذيك تاع شخبط شخابيط، عطينا 6 ملاير وراحت وسكرناها. مش قادرين نبنوا هاو تاع ام درمان هذيك. رحت الجلفه نلقى مصنع تاع الاسمنت بانيين فيه 70%، بقات له غير 30%. كي صرات affaire تاع ام درمان، تاع l'affaire تاع la coupe هذيك، الامور مع المصريين، خلاوه هكذا. شوف، ما عندكم حق الشبعه، قادرين تشروا هذا المصنع، هاو شروه كيما شريتوا جيزيرو. مش قادرين تشروه؟ قادرين تشروه كل شيء. انت راح باباك تشوف باللي يقرا. انا هذه خطرات شفت تقارير مصنع تاع شلف يديروا l'extension. واحد douanier قال لي هذه بلاد هذه، قال لي خلاوها عام ما حبوش يخرجوا التوسعة بالعتاد، ما حبوش يخرجوه. تعرف شحال سقامت لهم pénalité de retard؟ سقامت لهم 27 مليار. وش يديروا المدير هذاك؟ حولوه، داوه لبشار، قالوا راك chef de projet. وهذه الايامات هذو راح يجيبوا 300 mille tonnes تاع اسمنت. وشحال في الاسمنت هذه تاع سودي سيدريب هذه؟ راح يعطوهم 3 اورو، لا لا لا، باه يعطوهم 3 euros la tonne. سمات business، يديروا امور كذا. وجا اليوم كما يقول لك الانسان، انا والله العظيم راسي حبس في البلاد هذه، ما فهمت والله. غير البارح قلت كان عندنا 200 مليار تاع في 2013 صار صرف احتياطي، وخلاها فخامة الرئيس في كي كان على ديدان. والله في 2013 كانت 200 مليار. الصرف هذا وين درتوا به؟ هذه قال لك الفاشل يفكر في المشكل، كما هو راه يفكر في المشكل هذا. هذا بدل كاع اللغة تاعو هذا تاع بكري، كان يقول لهم 1000 دولار يعطوها اللي يروح واحد السياحه. بدل كاع ال langage تاعو، عاد كاع ماهوش يخدم كما بكري هو. والناجح يفكر في الحل. كي عاد قلنا par exemple احنا بكري واش كان يقول لك؟ قال لك بكري والدينا يقول لك قول له صرف لي، ما تقولوش سلف لي. بكري كنا حاطين الصرف، كان يقول لك، وقال لك اللي عطى الحكم لولده حفر القبر بيده. شوف كي عطيناها له دينا 40 مليون، كاع فتحوها قبور، يقتل فينا كاع هذا واحد كيما هذا. زيد العمال تاعك انت، هذا العمال تاع اللي تاع اضراب تاع les impôts، شوف كيف هو لعبها لهم. دخلت 100 مليون دولار في جيزي، داروا لهم redressement. عبالك باللي كانوا العمال تاع القطاع المالي يدوا، كي يديروها les privés، يدوا par exemple هذيك pénalité، يدوا منها كمية صغيرة تاع يدوها شغل يعطوها لهم des primes. هاد الخطرة كي دخلت redressement، واش قال لهم سي وزير الماليه؟ وقال لهم هذه ما تفهموش عليها، ثلاثة تاع امور هذيك. قال لهم لا لا، هذه ما نتفاهموش عليها كاع، هذه نعطيكم غير تاع الشعب، بصح تاع الدولار لا لا، ما حبش نعطيهم. حتى القطاع تاعك راه كاع درت تاع les impôts تاع المراكز الضرائب الجواريه هذيك، راهم مهجورين، يكون فيهم قلع عنكبوت، روح افتحهم. ادوات العمل تاع الخدامين تاعك ما كانش. على بالك باللي كنا نقول لك والله يا معالي الرئيس الجمهوري فخامته، كون يفطن ويرجع كما 2013 ويشوفك توازن المدينة ينوض يعرش. لا. تقعد ما تخرجش. انا حاب نزيدك الوقت نزيد لك. ها، تحب تجي تهضر تفضل، تحب تجي تهضر تفضل، زيد اقعد، تعمل تصريح وتروح. هيا معليش. القانون المالية تاع 2017 هذا فكرني في السبعينات ملي كنت صغير انايا، كانت تبعثني الام تاعي تقول لي دي الحواله القدم وبدلهم بالمواعن. donc الدراهم راهم نقصوا، واللي تهضر معاه يقول لك ما عنديش دراهم لا نبدل لك. مثل يقولوا المزابي، قال لك صغر المحل وكبر القجر. donc معالي الوزير، القجر صغر والكروش كبرت، كيفاش دير لهم؟ من 62 حتى 2016 الجزائر في طريق النمو. دائما دائما نقولوا كاين زوج حوايج، اما الطريق طويل بزاف، اما رانا غالطين في الطريق. يا عجب، الدولة تدعم المستثمرين تاع السياحة، 120 مليار تعطيها لهم، تقول لهم بنوا مركبات سياحية، وفي الصيف تجند لهم حافلات باه تقول لهم روحوا لتونس، ويدوا معهم 1000 اورو، ويديروا لنا ال taxe في الحدود تاعنا، وتدعم بها قرطاج السينمائية باه يكرموا بها المصريين على حساب الجزائريين وكل شيء. كما قال لك من لحيته بخلو، كما هذيك مسكينه الفنانة بهيه راشدي هذيك، انا نقول لها من هذا المنبر راكي دائما تكوني نجمه تاع الجزائريين. انا القطة بكري كي كنت نشوفها تاكل ولادها، دائما نقول عليها كلات ولادها. هي الفكر تاعها عند بالها باللي كي تاكل ولادها تدسهم في كرشها، وهي كلاتهم. هكذاك الحكومة تاعنا احنا اليوم دائما قاعدين نعبدوا في البترول، ها هو طلع، ها هو هبط، ها هو كذا. وزير الطاقة هذا واش جاب لنا؟ راه 43 دولار للبرميل. لو كان استثمرنا غير في ال maïs والصوجا رانا الحمد لله لاباس علينا. كما قاعد نتبعوا في الواردات البترول، شوف كذا، شوف الناس وين راهي، وين تطورت. حنا بكري دايرين السبحة كيما هذه، قاعدين نقولوا برج برجك برج الثور، برجك برج الحوت. شوف الناس وين تطورت، السبحة électronique، وحنا قاعدين غير نعبدوا فيها، ها طلع، ها هبط، ها ودار كذا. ميزانية 2017 بنيتوها على 50 دولار للبرميل. هذا التوقعات منين جبتوها؟ باغي تلحقوا انتم ايران والسعودية وروسيا ولا راكم تمشوا غير à peu près؟ ولا ما فهمتش انا كذا. لو كان البترول هذا ما يوصلش ل 50 دولار للبرميل، العجز الميزانية منين راح تغطوها؟ منين راح تغطوها؟ منين؟ راكم ديروا كما واحد السادة يشري عليه كروسه ب 200 مليون ويبيعها ب 80 مليون. حنا نبيعوا البترول ب 40 دولار ونشروا فيه ب 80 دولار. وحنا كون جات عندنا غير تاع كيما يقول لك المعامل تاع التكرير، كنا قلصنا من الفاتورة تاع 5 ملاير دولار هذه، كنا قلصناها. كما يقول الانسان امه، كل يوم قاعدين كذا. محطات البنزين تاع طريق سيار، يا عجب، انا كي شفت les factures تاعهم 300 مليار مبنيين، داير واحدة على اليمنى واحدة على اليسرى. يا سيدي صابك ربي يدير لها pont، اخسر عليه 100 مليار ونعوضوا 200 مليار، وما فيهاش même pas vulcanisateur. vulcanisateur باه روضة تكريمي ما تقدرش même pas ديرها. انا ما فهمتش كذا. حنا كي نشوفوا غير المستشفى تاعنا تاع طابلاط، عطات لنا هبه تاع الدولة تاع السعودية وسرقناهم. اسيدي au moins récupérer ديك 100 مليون نخدموا بها هذيك تاع السبيطار تاعنا اللي راه اليوم مهجور الى يومنا هذا. انا كي نشوف سي سعيد قال لك باللي زوجت ولدي، رحت نحوس على costume من صنع جزائري، قال لك ما صبتوش. انا نقول له روح شوفوا عند هذاك تاع ال FCE تاع الكودرون والنايب تاعو هذاك تاع السردين اللي راه كيما يقول لي هو راه حاصل عندنا غير في المديه من السغوات قصر البخاري 35 كيلومتر، راه عنده 6 سنوات والناس تموت وواحد ما يقدر يقول له واش راك دير. الوزير اللي يجي خاصو لا يدير له pénalité de retard ولا امور. كيف يجي هذو ال FCE صاروا كيما الكهنة تاع سيدنا يوسف عليه السلام، يملؤون في بطونهم. حنا الشعب واش يديرنا؟ داروا لنا الكالبي، قالوا لنا روحوا خدموا الكالبي، نقعدوا 20 سنة باه نخدموا الاستثمار. الاستثمار نبدا نخدموا فيه ما نجوا نبنوا، وال FCE واحد يديها واجدة، والمادة تاع 66 من قانون المادة تاع 2016 واجد وكذا، وقسمتوها كي البيضة تاع الفرماج، كل واحد دا، واحد دا في قسنطينه، الاخر دا في الجلفه، الاخر دا في الجلفه، والشعب قسمتوا عليه la taxe. هذا ما يستاهل كاع. الآن سي ميسون طاهر، وصلت الآن، هاي تفضل لك الكلمة. رئيس، معالي الوزير المالية، هذا كان numérique، اليوم راه اصبح spécifique. الحكومة تاعنا اليوم ما تحبش تزيد في السعر تاعها، لأن السعر هذا من صلاحية الحكومة، وحنايا النواب يجيبوا لنا les taxes يزيدوا هنا باه يربحوا فينا اللعيب مع الشعب. حاجة واحدة راكم نسيتوها، les taxes مازال ما درتوها لهمش. هما كما راه 50 مليون للراس تاع السينا. هذو normalement ديروا لهم la taxe تاعهم، ديروها لهم. وزيد نقول لك مع الوزير، راه ما عندناش مدير املاك الدولة ومدير محافظ العقاري منذ جانفي 2015. خلصوا لكم كاع المدراء ولا كيفاه؟ تفكرت المطربه جوليا بطرس فلسطينيه، كانت تقولنا بكري: وين الملايين؟ انا نقولها: وين الملايين تاع الجزائريين في بنوك اجنبية مقابل حجارة صينية ورمال خليجيه؟ الغضب الجزائري وين؟ في الملاعب. دم اطفالنا وين؟ اختطافهم بالشوارع. الشعب الجزائري وين؟ مسكين نايم. القانون المالية تاع 2016 هذا، الشعب قالوا له: مص ال sucette وال biberon تشربوه الحكومه. حنا نمصوا في الريح، كي ينحوها لنا نوضوا نبكوا، parce que مسكين يمص في الريح. الوزارة التجارة هذه toujours تقعد spécifique. علاه؟ حشاك السوسه، حتى الكلب وجابوا له ال sucette تاعو. هذه زعما قالوا قانون وحبسوه وكذا وكل شيء. أصبح المجتمع الجزائري مرهون من طرف الدولة، أجره أقل من 2 ملايين. كاع الجزائريين أصحاب LPP هذو مساكن، رجعوهم يخلصوا 2 ملايين من 11 مليون هو والزوجة تاعو. 5 ملايين تديها له البنكة، 3 ملايين تدي الكرا تاع المؤقت تاعو، بين الغاز والماء والكهرباء. وكما يقول الإنسان، هذه LPP اللي قالوا لهم outstanding، مش عارف يديروها لهم جنة هذه. الا انا نشوف فيها bâtiment كيما الناس. كيف انت واحد مول registre commerce ديرو كيما fonctionnaire؟ normalement كيما توعدتوا قلتوا les journalistes نديروا لهم كاع LPA، من المفروض كيف واحد 10 ملايين و800، غير يزيد 100,000 تحسبوها له وكذا. نهار تقولوا لهم، كي كانت حمله، قلت لهم 450، بعد 550، من بعد 600، وراهم كل يوم يتلوحوا مساكن في الوزاره، ولا واحد استغل فيهم مساكن كاع. كيما يقول اصحاب العدل هذو، العدل هذو مساكن عند ولده عنده 15 سنة ومازال ما سكنش ودايروا له sucette، قالوا له اقعد. اصحاب الاجتماعي التساهمي ثاني مساكن كذلك، داروا لهم ال sucette تاعهم. البرنامج تاع ال DAP هذا وال CTA، هذو اللي راكم درتوا لهم يخلصوا مليون و200 و600 و400، هذو كيفاه غادي يعيشوا مساكن؟ كيفاه غادي يعيشوا برك؟ هذا ما كان. l'ANSEJ هذا اللي مساكن كيف يصبح شاب من مجرد بطال باحث عن عمل الى بطال ومدين متابع من طرف البنك ومتابع من طرف العداله. هل المال العام تجربه؟ كل بنكه، اي بنكه تسيب عندها l'impayé 30 مليار، ومازلت تقول غير نزيدوا نديروا لهم ونزيدوا نديروا لهم وكل شيء. l'ANGEM هذو مساكن تاع l'ANGEM هذو، هذه امراة مسكينه جات لي، قالت لي: عطاوني 4 ملايين باه نشري السميد وديت تفتل الطعام. وبعث لها محضر قال، قلت لها: انت واش ديري؟ قالت لي: بنفتل الطعام وما نبيعو. قلت لها: انت باغي دير la concurrence مع سيم ولا كيف؟ ما فهمتش انا. اصحاب الهش اللي خرجتوهم من الاكواخ وادخلتهم الى ديار الكرامة كما كرر بومدين الله يرحمه، هذو مساكن مهددين بالطرد من طرف l'OPGI، وحتى اصحاب تاع 2 ملايين و400 راهم كاع متبوعين قضائيا. الرادار هذا اللي راه اصبح داير له sucette من كل بلاد، مسكين يظل من الولاية للولاية يحوس على ال permis تاعو. حنا نعرفوا المشرعين السابقين تاعنا، يقول لك الموافق 10 نوفمبر سنة 2004 يعدل ويتم القانون رقم 1، تقدر فوق ال 120 كيلومتر، تقدر تمشي 40 كيلومتر، هو 121 كيلومتر ينحلوا ال permis ويبعثوا لهم من الولاية وما يسيبوش كاع مسكين. كما يقول، موظفي البريد اجرهم اقل من موظفي المواصلات، ليس لهم عطله كباقي الجزائريين، اقل من 12 ساعه. اصحاب العمال تاع النظافة مساكن هذو ما تهدرش عليهم، ردمتهم كاع النفايات مساكن، من زوج كاع نسيبوهم كاع. أصحاب الشكارة خافوا على أموالهم من الفار بسبب قوانين الجمعية المهنية. البنوك والمؤسسات المالية رجعت إطارات البنك، رجعتهم دركيين. دوك يقرأ له في السكانير تاعو منين جا هو واش يكون، دركي وشرطي. والله قالوا لنا كما يقول الإنسان كذا، واش قال لك؟ قال لك حنا ثاني نديروا ال sucette للفار بما يكونش دراهم، مادام هاي ال sucette تاع الفار بما يكون لهمش دراهم. انا نعرف باللي يوجد خليه بوزاره الماليه CTRF، خلوها تخدم خدمتها. معالي الوزير، راهي بلبلة كبيرة على 02 15 22 جوية 2015 تاع البنوك. كما ناخذ مثال بدر عندها 33 مليار، كي يكون عندها السندات وكذا تطلع ال fonds propres تاعها تطلع 60 مليار. واش يقول لك هنا؟ نعرفوا باللي الحصص تديها l'OAC و l'ONEE وكذا. كي يجي مستثمر ولا مستورد يقول له باللي حبيت ندا، واش يقول له؟ حتى تسترجع القروض من l'OAC. معناه هنا الندرة تولد الفوضى، اولوية اعطيت لاصحاب الاموال، القرض اصبح محدود، تشجيع استيراد على حساب الاستثمار بسبب طول المده. الدولة استوردت 50,000 بقرة حلوب في العام، أين هي الآن؟ موجودة عند جيراننا. البقرة اللي تجيب مكرفة يعطوا لها 2.5 ملايين، والطفل يعطوا له 30,000، الطفل هذا 40 مليون. معنى أين هي السلالة هذه؟ من المفروض نكونوا 3 ملايين من رؤوس البقر. أصحاب الأعمال، الناس استثمرت في l'abattoir وكذا وكل شيء وداروا امور، مع لو داروا لهم 10,000، من بعد طلعتوها لهم 100,000، الناس كاع ولاو يذبحوا في ديارهم، قال لك بطلنا من كان نذبحوا هنا امور كاع. يا عجبا كيفاش واحد كيجيب عجل تاع l'importation يديروا له la taxe تاع 39%، العجل تاع 200 كيلو يديروا له 39%، هل هذا يعقل؟ هذا كما يقول المربي الفلاح كان يربي العجل تاعو. شوف، الان راك في متنوعات، faits divers، ارجع الموضوع، قانون الماليه. يعني خليني نتكلم بكل حريه. لا لا لا، رحت للسكن وللتشغيل و20 حاجه، وهنا موضوع قانون الماليه. خليني نتكلم مع رئيس. ال vedette اللي تحوس عليها في التلفزيون. خليني نتكلم. مربو الابقار قالوا لكم عيب عليكم تجيبوا الدواره والمصران من الخارج. مربو الاغنام وابقار يعانون من غلاء الاعلاف، قالوا لكم جيبوا لنا الشعير وحبسوا لنا اللحم تاع l'importation. هل الوزير على علم باللي les cadres هادو تعجيزي، هادو اللي راهم يبدلوا فيهم بالروسيين، على علم عليهم ولا لا؟ السلطه الضبطيه تاع البريد والمواصلات راهي ما تساويش بين الموبيليس والاوريدو. انا 2016 يا سي معالي سي الرئيس، انا كي شفت الكبش يكروه نهار العيد، خلاص ما بقى لا قانون ماليه ولا يحزنون، والسلام عليكم. راني هنا. السلام عليكم الرئيس. اليوم والله العظيم كي كنت جاي اليوم تفكرت في قبل ما ندير المداخله تاعي تاع التقاعد هذا النسبي. اليوم جاي تفكرت واحد الشيخ مسكين حكى لي واحد القصه في التسعينات هذو، كي تروح من قصر البخاري للجزائر العاصمه تركب في الحافله، يجي واحد ال capitaine، كانت مؤسسه عسكريه، يقول لك النساء يقعدوا والرجال يهبطوا. يهبط هذاك الشيخ deuxième fois، trois، برواقيه، المديه، كي الحق تقلق، قال له الخطره والله، يقول لي اهبط ولا ما تهبط. سما نسى وقعد. كي نسى ما نسى، قالوا راني نقول لك نسى يقعدوا رجال، قال لك تشوفينا رجال ولا رانا كي نسى، يجوا الارهابيين يحبطونا، تجوا انتم تحبطونا. هكذاك العامل اليوم، العامل هذا مسكين في 97 le FMI فرضت عليكم، ضربوا لكم الصفاره من هيه، بديتوا تخرجوا في الاعوان هذوك تاع الحرس البلدي، داو cotisations تاع الناس واحد اخرين. même pas كاش حارس بلدي يخدم 20 سنه، ما كانش واحد خدم عام عامين، دا cotisations تاع الناس واحد اخرين خدمها كاع. هذه كيفاش تكون؟ كما يقول الانسان، تشوف المؤسسات الاقتصاديه خرجتوهم ب 500,000، ب 500,000 مساكن خرجوا retraités في 97. يطلب مسكين يطلب اليوم كما هكذا، كما قال لي هكذا هكذاك مسكين هكذا. هذا العامل هذا مسكين في 97 قلت له اخرج، واليوم تقولوا له اقعد. يسمى كيفاه يديروا له؟ يسمى المواطن رجع يديروا كيما يدير العجار مسكين كيما هكذا، يبقى يقولوا له احبط اطلع احبط اطلع احبط اطلع. هذا هو لازم يدير العجار. دوك الالغاء التقاعد النسبي هذا لازم نعرفوا الاسباب. الاسباب هذه اللي داتو، كاين صحاب تاع l'expérience، وكاين تاع التجربه، وكاين تاع الناس تاع المعرفه. دوك صحاب التجربه تاع l'expérience ما تفهموا مع صحاب الجامعه، parce que تاع الجامعه هو يجي chef service ولا يكون مدير تاعو ولا كذا، يقول لك هذاك تاع التقاعد انا نخلص في 2.2 ملايين، وجاني هذا الدراري هذو ولا يحكم فيا، انا نروح ندير التقاعد تاعي ونروح نخدم على روحي خير. حنا رانا نشوفوا باللي المخطط تاع الحكومه في 2014 صدقنا عليه، ما صبتش كاع باللي هذا البرنامج باللي محمد باه نصادقوا عليه ولا عمر ما لقينا، هاكم خرجتوا حاجه جديده. وكي نشوف سي الوزير يقول لهم اسمعوا، اللي خلصت له ال contrat يروح لدارو. يا معالي الوزير، راك خدام عند الشعب، مش راك الشعب هذا مش خدام عندك انت، راك تحت اشراف هذا الشعب بالامور. انا كي شفت هذاك مدير تاع l'ANEM، يا عجبه، وراه يقول لك الصناديق انتم تروحوا هذوك المؤسسات، على بالك باللي واحد في اطار في المؤسسه تاعو هذوك تاع l'ANEM وتاع كذا، على بالك باللي يخلصوا كيما تاع سوناتراك، كيش قال لي يخلص كيما هما. انا راني في المطار لقيت مؤسسه هذوك تاع l'ANEM كذا، قال لي رانا رايحين للخارج، واش ديروا انتم؟ قال لي راح نديروا التجربه الدنماركيه كي عادل امام. سيدي انت واش دير l'ANEM ولا راكم ديروا تدخلوا دائما البيروات تاعكم فيهم الفوضى، رجعت دير التجربه الدنماركيه تاعو شنو؟ ما فهمتش انا هذه. رئيس المؤسسه يجي راحوا يجيبوا العلم من الخارج باه يجيبوه الجزائر، هما اللي l'ANEM تاعهم دائما داخلين فيهم الفوضى والمشاكل ودعوي الشر. على واش هذه؟ انا ما فهمتش واش راح يجيبوا، واش يجيبوا لنا جديد، ما واش راح يجيبوا لنا هذه. وسي معالي الوزير، والله على بالك باللي وزير. قال لك كيما واحد الوزير خرج في التقاعد، قال لي احنا كي يلحق 6 اشهر ونهار نقولوا داما في الواد، parce que 6 شهور يخرج 100% التقاعد. هو هنا عليه يقولوا لي التقاعد تاع الشعب راه في افلاس، والصندوق تاع التقاعد تاع الاطارات السامية راه في غنى. كيما ديك خطرات الحفرة طاحوا فيها غير الزواليه مسكين. انا قلت لك ما يطيح فيها كاش واحد مسؤول، ما طاحش فيها، طاح فيها غير تاع الحفرة مسكين، محقورتي يا جارتي. الاستثناء راكم رجعتوا قاعدة عامه. كي تشوف السي الوزير هذا التسيير تاعو في الصناديق، ما عرفتش même pas كيفاه يسيرهم ولا يدير لهم ولا كيفاه. وراكم صرفتوا اموال للمؤسسات هذه، صرفتوهم بما لا تشتهي السفن. كما يقول لك الانسان تاع l'ANEM هذو، راهي جايتكم واحد الفئه، هذه الفئة هذه راهي اكثر من الفئة اللي راهي تاع برا. هذه هذوك تاع l'ANEM مسكن يخدم مسكين 7 سنين، عنده contrat indéterminé، يقعد 7 سنين، كي يربح كاش concours يقولوا له ما نحسبولكش الاعوام اللي فاتوا. وهذاك ما عنده تقاعد مسكين، هذاك يضرب 20 سنه. هذا ما خممتوش فيه، هذا مسكين يخلص 800,000 ومليون ونص. احنا لازم نعرفوا الناس هذو لا حبوا يخرجوا اللي تخلصوا بزمن. انا كي شفت رئيس مدير العام تاع اتصال الجزائر، عمال جاو شكاو لي، قال جايب الزوجة تاعو تخدم يخلص فيها ب 15 مليون. والقانون احنا نعرفوا باللي كذا، وزير كي يجي يبدل كاع البروتوكول، كاع يزعكم، كاع يلوحهم برا، يجيب فئة اخرين. حتى العامل ما عندوش ثقة مع المسؤول تاعو، خلاص راحت الهيبة تاعو. ما كان كيما قال الزميل تاعي قبيلة في البرلمان، القهوه، احنا واش دخلنا في القهوه؟ كيف ما كاين رقابه، هذا مو هذه تقولوها لنفوسكم. هذه الرقابة هذه خلاص درنا تاع الطلابه، راهم الطلابه راح في الطريق دايرين حاله، كش واحد راح يحاسبهم ولا قال لهم واش راكم ديروا؟ وشكرا.